قرب عام وما لحت حتى فيديو على السوشيال ميديا. صراحة جاوني بزاف ديال الميساجات كيسولوني فين غابر، علاش ما بقيتيش كتلوح فيديوهات على الديكور، على السياحه. كنت كنعطي نصائح في السياحه، كيفاش انكم تخدموا مع ال client، كيفاش تستقبلوهم الى اخره. صراحة هاد الفيديوهات ما بقاوش محطوطين، مسحتهم. علاش؟ لانه غادي ندير واحد switch جديد واللي غادي نقول لكم دابا في هذا الفيديو. فالجواب ديال انني علاش انايا كنت غابر، وهو ببساطة كنا خدامين على واحد ال plateforme، صراحة خدامين في السكات، كنت ما باغيش نعلن عليها حتى نكونوا سالينا داكشي اللي باغي. فغادي تقولوا لي شنو هي هاد ال plateforme؟ فكل ما عليك انكم تدخلوا للموقع ديال ultrahouse.ma او لا تدخلوا لل profil ديالي، وغادي تلقاو في ال bio ديالي ال link ديال ال plateforme. غادي تكليكي وغادي تدخلوا لل plateforme ديال ultrahouse.ma. فبما انني كنت في الفيديوهات القدام كنت كنعاود على المشاكل اللي كنطيحوا فيهم في المجال السياحي، وكنت صراحة كنشوف هذوك المشاكل ما عندهمش حلول، وكنقول ما يمكنش اننا نبقاو حنا خدامين في هذا ال domaine هذا وهاد المشاكل كاينين وما كاينينش لهم الحلول. كنت ديما كيطيح لي هذا السؤال، علاش هاد les plateformes التقليدية اللي كنا خدامين بهم ما كيخدموش على حلول ديال هاد المشاكل؟ فالصراحه شفت حتى عييت، قلت ما يمكنش اننا نبقاو هكا، ضروري اننا خاصنا نبنيو واحد ال plateforme ديالتنا مختصة لينا بلا ما نتسناو البراني حتى يعطينا الحلول. داكشي علاش منصة Ultra House تصممات باش تحل المشاكل ديال ال host والمشاكل ديال ال guest، باش ما يطيحوش في المشاكل اللي كيطيحوا فيهم في المنصات التقليديه. فممكن انكم تدخلوا للموقع ديال ultrahouse.ma وتكتشفوا جميع ال features اللي كاينين في وسط المنصه. فكنقول الا كان شي host ولا شي guest عنده شي استفسارات حاليا، فانا متاح باش نجاوب على الاستفسارات ديالكم. قبل ما نمشي كنوعدكم انه ما غاديش نبقى غابر كيف قبل. دابا غادي يكون واحد ال content جديد، غادي نكون كنهضر على ال plateforme وال features اللي فيها باش تساعد ال guest انهم يبوكيو فيها، وتساعد حتى les hosts باش يحطوا العقارات ديالهم ويزيدوا المدخول ديالهم اكثر واكثر، ما يبقاوش فقط معتمدين على واحد ال plateforme او لا جوج ديال les plateformes اللي الصراحة ما كيحلوش هاد المشاكل اللي غادي تلقاوهم بطبيعة الحال. كنتمنى الفكرة ديالتي تكون وصلات، ونشوفكم في فيديو جاي. تحياتي.